أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان وبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام وبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان وبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقر حصان وبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام آمنت بالله صدق